السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ احوالكم مزيانه؟ ايوا نطلبوا الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد الجديد، جبنا لكم واحد القطعه ارضيه محفظه تيتر في موقع ممتاز ورائع. في قاع مجري بين ازلا وامسا. القطعه الارضيه قريبه من البحر وقريبه من الطريق الرئيسيه. المساحة ديالها 300 متر، محفظة تتر. الناس اللي بغات التحفيظ، ها هي القطعة اللي ما تلقاوش احسن منها، وحتى الثمن جد مناسب. صافي اخوتي، انا دابا حاليا في البحر قاع مجري. هذا هو البحر كما كتشوفوا معنا. ازلا ها هي، ازلا ها هي، امسا ها هي مورا هاد الجبل هذا. والقطعة الارضية ديالنا كتواجد هنايا، ديك الدار بيضاء موراها. شفتوا اخوتي؟ هذا هو الموقع. موقع جميل جدا، احسن موقع. اللي بغاها يتفرج فيديو الاخر، اللي عجباتو يتصل بينا. صافي اخوتي، يلا اخوتي كنشكركم بزاف وتحياتي. يلا بقاو مع الفيديو لاخر لحظه وتفرجوا. راه قطعه الصراحه قطعه جد ممتازه. هذه هي الطريق الرئيسيه كما كتشوفوا. القطعه الارضيه ديالنا جات فين كاين ديك الدار هذيك بالضبط، جات تما فين كاين ديك الدار. الطريق المؤديه ليها كاين الطريق الاولى هي هذه، والطريق الثانيه ها هي كتطلع من لهنايا. ها انتم اخوتي، ها الموقع. الموقع جد رائع، موقع ممتاز جدا. ها شفتوا الخوت؟ الطريق الرئيسية هي هذه كما قلت لكم. بحر ها هو. القطعة الأرضية راه هي فين كاين ديك الدار هذيك بالضبط تما. كاينة الطريق المؤدية ليلى هذه، وكاينة أخرى ها هي. يعني 5 دقائق على رجلك هانتينا في البحر وفي الطريق الرئيسية. هذه هي الطريق المؤدية للقطعة ديالنا. هذه الطريق كتخرج الطريق الرئيسية والبحر من البحر. هذه حتى هي كتخرج. ها انتم، ها الطريق الرئيسية شفتوها قريبة بزاف. ها قطعة قريبة ديالنا بزاف. ها الطريق الرئيسية، يعني ما كملاش 5 دقائق على رجلك من قطعة الأرض للبحر. ومن الطريق الرئيسية الموقع ديالها ممتاز صراحة الله. هذه هي الطريق المؤدية للطريق الرئيسية، وهذه هي الطريق المؤدية للقطعة ديالنا. القطعة الأرضية جات هنايا فين مورا هذا البناء هذا. يعني قريبة، والدنيا هنا الصراحة مزيونة ومكالمية وعامرة. والقطعة الأرضية عندها واحد الإطلال على البحر كما كتعرفوها نتوما. هاد الضوء وصل، الضوء وصل، وهاد الحار وصل، الماء وصل، كل شيء هنايا. ها هي القطعة الأرضية جات لاصقة في هاد البناء هذا بالضبط. بقاو معنا دابا نمشيو تشوفوها وتشوفوا المسائل ديالها كاملة. صافي اخوتي، هذا هو الموقع كما كتشوفوا معنا. هذه الطريق، القطعة الأرضية ديالنا هي هذه. من ديك البوطو، من ديك البوطو، من هاد الحاشية الدار كتطلع حتى نراس، حتى نراس ديك السور. الصراحة موقع مزيون، ويعني قريبة، قطعة قريبة للبحر بزاف، محفظة تيتر. الموقع ديالها الصراحة أحسن موقع. ها انتم كتشوفوا البحر، البحر هذا كامل البحر. من هنا البحر ما كاينش حتى 5 دقائق وصل واد الحار والماء والضوء. يعني كل شيء وصل، كل شيء حداها. القطعة الأرضية ديالنا هي هذه المحفظة. هذا هو الموقع ديالها فين واقف هنا. نتوما كتشوفوا البحر ها هو، يعني الإطلالة كاينة على البحر. وإذا طبيعة الحال بنيتي غيزيد يبان البحر مزيان، حيت غاد بني تما في الراس، كيجي بلاصة مزيونة. الإحداديات ديالها من ديك حاشية ديك الدار هذيك كتجي فحالك حتى لهنا، حتى لهاد البوطو هذا. ها هو معلم هنايا، شفتو؟ حتى لهاد البوطو هذا، تنكبر الكاميرا. حتى لهاد البوطو هذا، ومن هاد البوطو هادي هنا بطبيعة الحال هادي كتبقى كاملة طريق. هادي هنا كتبقى كاملة طريق، والتحفيظ ديالها يعني كيبدا من هاد البوطو هذا، من ديك الحاشية ديك الدار هذيك، وكتطلع نيشان حتى لديك الدار، عندك السور ديك الحاشية، حتى لديك القنت هذاك عاود، وكتهود بحالها نيشان حتى لهنا. شفتو اخوتي؟ هذه هي القطعة الأرضية، محفظة تيتر. المساحة ديالها 300 المترو. صراحة قطعة ممتازة في موقع جد ممتاز. يعني على رجلك من البحر ما ماشي حتى 5 دقائق، يعني ما تحتاجش تمشي بالطوموبيل. يعني البحر انتما كتشوفوا قريب بزاف، 5 دقائق على رجلك.
ها الناس كلشي باني هنا والسكان كلشي باني هنايا، نتوما كتشوفوا معنا خوتي في الصورة. هادي هنايا الطريق مؤدية باش نمشيو نرجعو باش تشوفوها بالتفاصيل. وهذه هي القطعة الأرضية، ها هي قطعة كما قلت لكم 300 المترو، محفظة، موقع جد ممتاز. يعني جات في قاع مجري معروفة، قاع مجري هي محسوبة على أمسا، وجات بين أمسا وأزلا. هانتوما الخوت، يعني هنايا ملي غتبني غيبان لك البحر بطبيعة الحال، حيت الناس كاين اللي خصها، كاين اللي باغا الإطلالة. هانتوما خوتي، ها البورناخ هذا التحفيظ، يعني من لهنا حتى نديك السور هذاك، وكتهود حتى نلقى حتى الطريق. يعني الا جيتي تبني غتبني هنايا، غتبني هنا السفلي والفوق شي لاطيراس باش تشوف البحر، حيت هاد السيد هذا راه بنا لتحت وخلى هذه خاويه. البحر من هنا طبيعه الحال غيبان. ولتحت كدعم الباب الدار والكراجات، اما كراج ولا جوج ولا حتى ثلاثه يعني خدامين. ها انتم الخوت شوفوا على موقع ممتاز وقريب من كلشي، قريب من البحر، يعني حدا البحر، على رجلك ما تعملش 5 دقائق. شفتوا اخوتي؟ ها انتم قطعة عندها 10 المتر د العرض والطول شي 30، المهم المساحة الإجمالية 300 د المتر، محفظة تيتر. الموقع مسموح للبناء طبيعة الحال، نتوما كتشوفوا الناس بانيين هنا. ايوا اللي بغاها يتصل بينا خوتي، ومرحبا بكم في اي وقت. اللي بغا هاد القطعة راها في المتناول الصراحة الله، والثمن في المتناول 2000 درهم المترو، وكاين ان شاء الله شوية المفاهمة. صافي الخوت، يلا خوتي كنشكركم بزاف وتحياتي والسلام عليكم. بسلامة خوتي. اللي بغى هاد القطعة يتصل بينا ولا يسرد لي في الواتساب. صافي الخوت، واللي بغى عاو قطع اخرين كاين موجودين، اللي بغى شي قطعة ولا شي دار مستقلة ولا شي فيلا، يعني كاين الخير موجود. صافي الخوت، يلا تحياتي والسلام عليكم. هذا البحر قاع مزري، بحر مزيون مكالمي. هاد البحر شوفوا على إطلالة رائعة، بحر نقي صراحة.